عليكم، مرحبا بكم في لا جيومتري دون ليسباس مع وطني الدوره العاديه 2019. هذا ديال باك بروفيسيونيل الكتريك ميكانيك اشغال عموميه وشعبه الفلاحه. نبداو على بركه الله عليه 3 بوين. اش قال لك؟ المهم ليكواسيون ديال بلون اشنا هي؟ ناخذ ليكواسيون ديال بلون اكس ناقص جوج اكغيك زائد زد كتساوي صفر. عطاها ليا وعطاني لي بوين. شنو هما هاد لي بوين هذا؟ واحد واحد جوج و بي واحد واحد واحد. ها هما لي كوردوني كيبان لي هنا ليكواسيون كارتيزيان ها هي و لي بوين ا و بي. قال لك فيريفي كو ا et B sont des points de B de plan P. هذا كنا ديجا درناها 0.75 غتاخذها وغتمشي كتضحك. ها انت باش بين ان او و بي كتنتمي ولا اي نقطه كتنتمي كتشد لي كوردوني ديال النقطه كتعوضها في البلون. الا عوضتيها في البلون عطاتك 0 كيساوي 0 كتنتمي، ما عوضتي ولقيتي 0 كيخالف شي حاجه اخرى ما كتنتميش. واخا غنشد انا بي ابارتيان ا لو بلون بي ايكيفالون ديالاش غتشد هاد ليكواسيون هادي وغتعوض هنا اكس و ايكغيك و زد بلي كوردوني ديال بي. يعني اكس بي هاهي ناقص جوج ايكغيك بي زائد زد بي كتساوي ليا 0 ايكيفالون. شنو هي اكس و ايكغيك و زد؟ ها انت واحد ناقص جوج في واحد زائد واحد كتساوي صفر. كتكافئ ليا ان واحد ناقص جوج زائد واحد كتساوي صفر. واحد زائد واحد جوج، جوج ناقص جوج صفر كتساوي صفر. يعني ملي وصلت صفر كتساوي صفر كتكتب لي بحال هكا الوغ راه بي كتنتمي لو بلون بي. سي لا ميم شوز غنديرها بالنسبه لاو. شنو هما لي كوردوني ديال او؟ هادو راه خصك تكون عارفهم بلا ما تعيط على المصحح تقول ليه شنو هما لي كوردوني ديال او. او راه 0 0 0 متفقين. هنا عاوتاني غندير او ابارتيان لو بلون بي ايكيفالون دي كوا. غنشد ليا انا هادي اكس ناقص جوج ايكغيك زائد زد كتساوي صفر. غنعوض لي كوردوني او او او. اش كتساوي؟ اش كافئ ليا؟ زيرو. هنا زيرو في جوج زيرو زائد زيرو زيرو. زيرو ناقص زيرو هي 100 زائد زيرو هي 60. زيرو كيساوي زيرو صافي. ملي زيرو كيساوي ليا زيرو غتقول لي السيدي راه او كتنتمي لو بلون بي. صافي سالينا. سؤال 0.50 يعني نص دغيا. قال لك مونطري كو لا droite OA n'est pas inclus dans P. ها قال لك دوني مونطري كو OA n'est pas inclus dans P. درنا هذه في لا بوزيسيون غولاتيف ما بين بلون او droite. La question 1P. قال لك OA n'est pas inclus dans P. OA مالا n'est pas inclus ياك incluse dans le plan P. اش غادي دير؟ غتشد اول حاجه او ا حط ليها لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ها انت راه ديما قلنا اكس ايكغيك زد ايكال ايكال ايكال. ما فيها باس غنفكر اكس ايكغيك زد بلس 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 ا تي بي تي سي تي. غتقول لي شنو هي ا و بي و سي؟ ها انت هنا راه هو الفيكتور ياك ديريكتور ديالاش ديال لا دغوات او ا. هذا غنسميه او ا. وغتقول لي شنو هي هاد اكس و ايكغيك و زد؟ هاد اكس و ايكغيك و زد شنو هي؟ راه هي لو بوين اللي كتنتمي ليا لو بلون لا دغوات او ا. هنا البوين كتنتمي للمستقيم وهنا الفيكتور ديريكتور. دابا هاد او ا شنو هو الفيكتور ديريكتور؟ او ا هو الفيكتور ديريكتور. ها انت او ا شنو هي او ا؟ الاحداثيات ديال او ا هي اكس ا ناقص اكس او ايكغيك ا ناقص ايكغيك او زد ا ناقص زد او. راه او راها كتساوي زيرو. شنو هما لي كوردوني ديال ا؟ واحد واحد جوج. اش كتب ليه؟ ات فيكتور ديريكتور. انا كتبت في دي انت كتب لابريفياسيون ديال فيكتور ديريكتور de la droite OA. فيكتور ديريكتور de la droite OA. صافي مشات مزيان. ها الاولى جبدت لي فيكتور وجبد لي بوين. بوين غناخذ او حداشيات ديالها ساهلين. زيرو او كتنتمي لا دغوات او ا. ملي درتي هادي غتجي غدير بحال هكا او ا وغدير بحال هكا وتكتب لي كوردوني ديالها اكس ايكغيك زد égal
او كتنتمي لاو ا، يعني بوان كتنتمي حتى هي لي كوردوني ديالها 0 0 0 ما ديما ندير بها. واش كنحط ا تي بي تي سي تي؟ شنو هي الفيكتور ديريكتور مضروب في تي؟ شنو هو الفيكتور ديريكتور؟ او ا هو الفيكتور، يعني واحد في تي هي تي، واحد في تي هي تي، وهنا جوج تي افيك تي كتنتمي لار. انت راه دغيا هاد الخدمه، انت هادشي راه ما عندك ما دير به صافي، حيد انت حط لي هادي. ولكن واش ضروري؟ راه ماشي ضروري، غير فكرتك في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك، انت راك باقي ما جاوبتيش. راه او ا ني با انكلوز دون بي. اش غدير؟ غتاخذ هذاك الشيء لاصق في تي تي تي، واش غدير؟ غتعوضو في الاحداثيات، غتعوضو في ليكواسيون كارتيزيان ديال البلون. الا لقيتي زيرو كيساويو زيرو راه سون باراليل، الا ما لقيتيش كيساوي زيرو راه كيتقاطع. متفقين. دابا كيف قلت لكم ان او ا هو الفيكتور ديريكتور ديال لا دغوات او ا. دابا انت بلا ما تبقى دير هادشي كامل، راه تجي تقول لي او ا ايت ان فيكتور ديريكتور دو لا دغوات او ا. غتشد هذيك او ا، ياك غتشد هاد او ا غتعوضها في ليكواسيون كارتيزيان ديال بي، غتعوضها هنا ملي تلقى زيرو كيساوي زيرو ديك الساعه اه ما لقيتيش زيرو ني با انكلوز دون بي. وشوف معايا او ا، ياك هاد الفيكتور ديريكتور عوضها ليا في لو بلون بي. صافي دير شنو هو ليكواسيون كارتيزيان ديال لو بلون بي؟ هي هادي اكس ناقص جوج زائد زد، اكس ناقص جوج ايكغيك زائد زد كتساوي صفر. اكس باش نعوضها باو ا، الاحداثيات ديال او ا، ايكغيك حتى هي او ا، وزد حتى هي باو ا. شنو هي اكس او ا؟ ها هما واحد واحد جوج، كتكافئ ليا واحد ناقص جوج، والايكغيك شحال؟ حتى هي واحد زائد وهاد زد شحال؟ جوج، كتساوي ليا زيرو، كتكافئ واحد ناقص جوج زائد جوج كتساوي زيرو، كتكافئ ان واحد كتساوي زيرو. واش واحد كيساوي زيرو؟ راه امبوسيبل، دونك شي امبوسيبل. وإلا كان امبوسيبل دونك غتكتب لي الجمله الشهيره ديالو، راه او ا ني با انكلوز دون بي. او ا مالها؟ راه ني با incluse dans le plan P. Donc, montrer que les points O, A, B ne sont pas alignés. وهاد ne sont pas alignés déjà درناها شي حاجة اللي بانان وسهلة. يعني واحد سي قال لك A و B و C مالهم ne sont pas alignés. يعني اول حاجه غتحسب ليا شنو كندير؟ راه الفيكتور اللي ديتيرمينو غتحسب ليا او ا و او بي و او سي. نحسب بعدا او ا اش كتساوي ليا، وغندير ايكال، هي راه دغيا معروفه او بي اش كتساوي ليا، وغندير ايكال موان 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 موان. ديما النقطه الثانيه ناقص النقطه الاولى. اكس ا شحال اكس ا؟ ها هما لي كوردوني واحد واحد جوج، واحد واحد جوج، زيرو زيرو زيرو، واحد ناقص زيرو واحد، واحد ناقص زيرو 10، جوج ناقص زيرو 20. هنا لي كوردوني ديال بي واحد واحد واحد، زيرو زيرو زيرو، واحد ناقص زيرو 15، واحد ناقص زيرو 131. هادو هما لي كوردوني ديال او ا او بي. باش نعرفهم اليني ولا نو سون با اليني كنمشي نحسب هذوك لي ديتيرمينون اكستري. ولي ديتيرمينون اكستري نلقى غير وحده ما كتساويش شي زيرو صافي سالينا. غندور الورقه واحد واحد جوج واحد واحد واحد. هانت او ا واحد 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 جوج، و او بي واحد واحد واحد. غتحسب لي لي ديتيرمينون اكستري راه غير وحده كتساويش لك زيرو صافي سالينا، دير ناقص كتساوي. هو قال لك ني با اليني بلا ما تحسبهم ثلاثه، كون قال لك اليني ديرهم بثلاثه يعني خصها زيرو زيرو زيرو. ني با اليني حسبها وحده تفيريفي لك ما كتساوي الزيرو حبس. ودابا عوض معايا، قلنا غتهز بحال هكا، غتدرج هادي هذوك لي ديتيرمينون اكستري راه قلنا غتحطهم بحال هكا. هنا واحد واحد جوج واحد. متفقين. ها انت تبع معايا هنا، هذه في هذه واحد وهذه في هذه جوج. واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، مالها؟ راه كتخالف زيرو. راه ان فوا كتخالف زيرو راه كتقول لي صافي راه لا ها وحده لا دي ديتيرمينو مالهم اكستري. لي ديتيرمينون
extrait des vecteurs. اش من لي فيكتور؟ لي فيكتور اش من الفيكتور او ا اي او بي اي غير وحده اي نو نول. اما الا كانوا قال لك اليني خصها تخرج 0 0 0 غتقول لي لي 3 ديتيرمينون اكستري دي فيكتور او ا او بي نول. وإلا كانت غير صافي غتقول لي دابا alors les points O ou A et B ne sont pas alignés. راه ماشي مستقيمين. ne sont pas alignés. كيبان لي دابا واضحه على 0.75. شوف معايا دوني اون ايكواسيون كارتيزيان دو بلان او ا بي. هنا كنا درناه في ليكواسيون كارتيزيان. واش بان معايا شحال على النقطه؟ سؤال جوج مالو l'équation cartésien ديال او ا بي. دابا بلون انا نفكرك بلون مالو خاصو جوج ديال الحوايج. شنو؟ ثلاثه الحوايج او ا بي كتحل القوس كتسد القوس. خاصو بوين وخاصو دو فيكتور. خاصو بوين. شنو هي بوين؟ خذ ا سي خذ او حيت الاحداثيه ديال زيرو ودو فيكتور او ا وفيكتور الثانيه او بي. اون فوا عندك هذه صافي كتبدا خدام كتقول ليه سوا ام لي كوردون ديال اكس ايكغيك زد. الهضره ديما كنقولوها بوين مالها راها بوين دون ليسباس. ملي هي بوين دون ليسباس كتقول ليه ام ابارتيان لو بلان او ا بي. اش كتكافئ ليا هاد الهضره؟ ان ديتيرمينون المحدده ديال ثلاثه لي فيكتور خاصها تساوي ليا زيرو. ها اشنا هي كتحط بحال هكا وكتحط بحال كتحط ليا هادي او ا وغتحط ليا او بي وغتحط ليا او ام. هادو كاملين غتحطهم بحال هكا. ملي غتحطهم بحال هكا غنكمل الخدمه انا هنايا كتكافئ. شوف معايا هادشي راه ديجا درناه في ليكواسيون كارتيزيان ما فيها باس. انا ذكرنا هاد الجمله ديما حطها ليا. كتجي كتحط بحال هكا ياك كدير ايكالا زيرو. شوف معايا كدير واحد تكافئ ياك كتبعد شويه كدير بحال هكا باش تفهم. كدير واحد الناقص كتبعد شويه كدير بحال هكا. كدير واحد الزائد بعد شويه كدير بحال هكا. كدير تساوي زيرو. كدير واحد تكافئ تخلي شويه ليسباس كدير ناقص. كاين هاد الناقص خلي هاد ليسباس. عرفتي الا مشيتي بهاد الميثود صافي راه كتولي عارف اش كتعمر. زيرو ناقص هنا ناقص هنا تكافئ صافي. حط لي انا هادشي بحال هكا وبدا تعمر. شنو هي او ا ديما هنا في الاول كتحط اكس ايكغيك زد. او ا راه هي اكس ناقص او ايكغيك ناقص او زد ناقص او راه 0 0 0. وشنو هو او ا؟ ها هي او ا 1 1 2. ها انت 1 1 2. وشنو هي او بي؟ 1 1 1. ها هما قدامي. اش قلنا سيدي كناخذ داك القلم بحال هكا ولا ماشي مشكل نديروها السيلو بحال هكا ياك. ديما ضرب عليه هاد السطر هو الاولاني تدير ليه بحال هكا. هذا خليه بحال هكا فيكسي. ضرب على السطر الاولاني بحال هكا صافي. حط حدا الكومه بحال هكا خدم مع راسك. ها انت تفاعل معاه. هنا ضربتي على هذا تلاقاو ليا في اكس. حط لي هذه هنا عاوتاني. حط هذه اللي هنا ايكغيك فين غتحطها هنا وهذه اللي هنا كتحطها هنا صافي. اكس عاود حطها هنا ايكغيك عاود حطها هنا زاد عاود حطها هنا. دابا هنا ضربتي على هذا وهذا بقاو لك هاد الربعه 1 1 2 1 صافي. حيد هذا صافي. ضرب على هذا 1 1 2 1 1 1 2 1 صافي. مشى هذا ضرب على هذا زيد. راك لي بقاو لي هاد الربعه 1 1 1 1 صافي. مسح بحال هكا باش تبقى شاد صافي. ملي حيدتي دابا بحال هاد الامور هادو غتمشي دابا ناضي 1 في 1 1 حيت كضرب هادي في هادي تحطها هنا. هادي في هادي 2 هادي في هادي 1 مزيان. دونك هادي في هادي 1 وهادي في هادي 2. هادي في هادي 1 وهادي في هادي 1 صافي. 2 ناقص 1 شحال؟ ناقص 1 اكس راه هي ناقص اكس. 2 ناقص 1 هي ناقص 1 ناقص 1 ناقص إيكغيك هي إيكغيك. متفقين؟
واحد ناقص واحد زيرو، صافي زيرو في إكغيك كتساوي زيرو، راه هي هادي المعادلة. كاين اللي بغا يدير حيد ناقص من هنا غيدير ليها إكس وغتولي هنا ناقص إكغيك كتساوي زيرو، بحال عملتي بناقص بغيت تكتب هادي كتب هادي، راه هادي هي ليكواسيون كارتيزيان ديال من ديال لو بلون او ا بي. وشوف معايا قال لك دوني سون كالكول بلا حساب. هنا قال لك دوني سون كالكول نص دوني مالا سون كالكول ان لو بلون بي غيقطع عليا لو بلون او ا بي. حنا راه كنا ديجا درنا هاد القضيه هادي حساب لي ديتيرمينور هو قال لك لا بلاش. غتقول لي اسمع اون ضرب لي على لو بلون بي. لو بلون بي شوف قال لك او بي سون دي بوين دو بي. اون او اي بي هاد لي بوين هادو مالهم سون دي بوين راه كينتاميو سون دي بوين دو بلون بي. صافي شدينا دابا هادي زيد و اون لو بلون او ا بي حيت لو بلون او ا بي او بي هاد او بي ما كينتاميوش تما سون دي بوين دو بلون او ا بي. عندك دو بوين كينتاميو لو بلون وهاد دو بوين كينتاميو لو بلون شنو هو هادو ما كيتقاطعوش كيتقاطعوا الوغ غتقول لي بي كيقطع ليا لو بلون او ا بي في واحد المستقيم. شنو هو او بي؟ ما قالش لك حدد لي المستقيم، ما قالش دوني هذاك اش كيقول لي لا دغوات دانترسيكسيون بيناتهم. دونك كيبان لي هاد الامور واضحه وباينه. نتلاقاو في وطني الجاي مع الدوره الاستدراكيه 2019. تشاو.